السلام عليكم، مرحبا بكم. دخلتنا مقلمة 3D 48,000. هذه موديل 25,000. 15. هذا موديل 40. أنا موديل هذا 10,000. كاين هذا تاع سكاي 30,000. 40. كاين موديل هذا 25، 25,000. اخويا لاباس، دقيقة راك نحسبها لك. كاين sac à dos هذا 130 في les couleurs. ها كاين موديل هذا ثاني جديد Champion، هذا دار 185. هذا موديل كاين في deux couleurs 195. كاين زو هذا 195، 195. هذا 220. الموديل هذا 180، 145. هذا USB 230. كاين هذا الموديل 220. وكاين هكذا هذا دار 198. كاين هذا sac à dos Vertex هذا مع ال sac تاعو دار 185. فيه الموف وفيه les couleurs. وفيه ال rose تاعو. وعندنا موديل هذا 185 فروادية. كاين تاع الولاد هذا تحضيري طرواد، هذا دار 145. ميراكيلو كاين هذا موديل تاع الشاري 195. كاين هذا 230 تاع ال Vertex. كاين boîte rangement تاع الكاين تاع الكتابات 290. والبيرو هذاك مع الكرسي تاعو 195. والبيرو هذا الصغير هذا 40,000. ومرحبا بكم. وال cahier كالعادة 64 5596 8120 10288 25,000. السلام عليكم.